ما في شيء اسمه مكافحة الفساد إلا ما يكون عنا قادة نزيه مستقل قادر يحاسب. هذا بده نزاهة. تعيش العالم مرتاحة. تعيش العالم مرتاحة. مريم هنا، أنا باحثة بالمفكرة القانونية. لأنه في أزمة ثقة كبيرة بين المواطن اللبناني والقضاء، ولأنه في إشكاليات كبيرة بقانون تنظيم القضاء العدلي الحالي. واحدة من أكثر التدخلات الفائعة هي بالتشكيلات القضائية، يعني وقتها لازم نعين قاضي بمركز معين. مثلا مجلس قضاء الأعلى اللي هو أعلى هيئة مفروض تكون ضامنة لاستقلال القضاء ومسؤولة عن مسارهم المهني، 8 من أصل 10 من أعضائها بتعينهم الحكومة. وما في شيء اسمه مكافحة الفساد بلا قضاء نزيه مستقل قادر يحاسب. من جهة تانية، إذا أنا ما بدي أعيش تحت ظل زعيم وحس أني أنا ضروري يكون لي ظهر ويكون محمي بزعيم، لكن أنا ما عندي خيار غير أنه يكون عندي قضاء نزيه مستقل قادر يحميني. كل اللي حامي القضية، حقوق المرأة، حرية التعبير، الحقوق الاقتصادية والاجتماعية، هالحقوق تتحقق بانتزاع أحكام من قضاء مستقل ونزيه. أول فكرة أساسية عم بيحاول القانون يجيبها هي تعزيز استقلال المؤسسات القضائية، يعني مجلس قضاء الأعلى، التفتيش القضائي، حتى معهد الدروس القضائية. من جهة تانية في تحصين القاضي كفرد. ثالث فكرة أساسية هي توسيع الآليات التنظيم الجماعي تبع المحاكم. رابع فكرة أساسية هي الشفافية، لأنه ما في استقلالية بدون ما من جهة تانية نشتغل على شفافية ومحاسبة القضاة. صحيح أنه القانون اليوم تقدم كاقتراح قانون من 9 نواب، منهم بيمثلوا كتلهم ومنهم فرديا هن وعم بيقولوا أنه رح يعملوا الجهد لحتى كتلهم يدعموا القانون. وأكيد في كتل كانت عم بتأيد ضرورة أنه يصير في تعديل وتحسين لاستقلال القضاء وقانون جديد بدون ما توقع على هالقانون مثل ما هو. وأكيد هيدا القانون رح يمس بمصالح السلطة، يعني هيدا القانون بيدخل آليات لتعيين القاضي لوضعه بمركز قضائي تماماً بشكل مستقل عن السلطة التنفيذية. فالقاضي بيبطل بحاجة يروح يقعد على باب زعيم لحتى يتعين بهيدا المركز أو بهيدا المركز، أو حتى ليدخل على القضاء. فإذن هيدا الشيء رح يؤدي لتغيير وجه النظام الطائفي تماماً، لأنه الزعيم المعتبر حاله هو اللي بيمثل هيدا الطائفة ما رح يقدر بقى يقول هيدول المراكز الطائفية هن محسوبين عليه وأنا بدي أعين القاضي فيهم.